هاي جريمة بحد ذاتها. شلون صارت الالية؟ هاي من ابو عسل من قام ينشر عليها. نعم. وشو اسمها قال يعني عندي محتوى هابط. نعم. فان هي من قالت دزت العالم. نعم. ابن عم ابو عسل اجانا للبيت. نعم. قالت له خلي وفيها عني وما اريد بعد ينشر عليه وما اعرف. نعم. ايش. نعم. اخير شيء من ابو عسل رفع عليها دعوه. نعم. بمن الدعوة مالتها؟ حاولت تسوي دعوه مقابل دعوه. اي عافية. اتفقت ويا ناس. نعم. اللي هناك هم جوارينا. نعم، بيتنا يسمونهم. لا مو هنا. مو ما اقدر اعطيك. لا من نكمل اللقاء. انا اخاف عليها. تمام نعم. بس موجودين، ما يزال موجودين. نعم اي. اتفقت وياهم قالت لهم نعطيكم شو اسمها فلوس. نعم. وتطبون بصفتكم انتم شو اسمها ابو عسل. اتفقت وياهم داخل البيت لو خارج البيت؟ يعني انت لا اتفقت وياهم داخل البيت. كنت تدرين انه اكو اتفاق صار؟ هو الاتفاق كله صار قدامي. يعني انت قاعدة وصار اتفاق.